بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معادنا مع المحاضرة السادسة من محاضرات الجافا الخاصة بالجامعة العربية المفتوحة. هنتكلم النهاردة إن شاء الله عن موضوع الإكسبريشنز. الإكسبريشنز مقصود بيه التعبيرات أو الجمل. أنا مثلا هنا في المثال بتاعي هنا بقول له some variable بيكوال some expression. لو قلت مثلا int x بيساوي 5 زائد 4، أهي 5 زائد 4 دي تعتبر بالنسبة لي expression. هو الجزء اللي بيظهر في الرايت هاند سايد هو ده المقصود بالاكسبريشن اهو. ده الرايت هاند سايد وده الليفت هاند سايد. ده بالنسبه لي بيمثل اكسبريشن. طب عايز اوضح المساله اكتر من كده شويه. عندي مجموعه من الاكسبريشنز، مثلا عندي حاجه اسمها arithmetical operators اللي هو اللي هي الاوبريتورز الخاصه بالعمليات الحسابيه زي الزائد والجمع والطرح. الزائد والجمع والطرح والضرب دي مجموعة expressions هتكون يعني ليها علاقة بموضوع ال primitive data types. مش احنا اشتغلنا على ال primitive data types واشتغلنا بالانتجر والفلوت والكلام ده كله؟ هنربط ما بين ال expressions وال primitive data types. اول حاجة بنقشها مع بعض في الموضوع دوت موضوع الايه المعاملات الرياضية arithmetical operators اللي هو الجمع والطرح والضرب والقسمة. addition subtraction multiplication والdivision. دول العمليات الحسابية العادية اللي هو الجمع والطرح والقسمة والضرب. دول عمليات عادية جدا، زي مثلا لما اروح اعرف متغير واقول له المتغير دوت متغير من نوع انتجر. المتغير ده اسمه اكس، تمام. المتغير ده طبعا المتغير كاكس احنا قلنا المرة اللي فاتت انه مش ما ينفعش، هو يعني الافضل انك انت تديله يعني تدي المتغير اسم معين يدل عليه، لكن اكس واي وبي والكلام ده. لكن انا بس على سبيل الايه الشرح مش اكتر يعني. يعني مثلا حبيت تعمله نم واحد يكون افضل يعني. هقول له مثلا انت نم واحد نم 1 بيكوال 12 زائد 17. ال 12 زائد 17 دي عبارة عن عملية حسابية، تمام. استخدمت فيها arithmetical operator اللي هو الجمع. ال 12 وال 17 بيسموهم اوبراند، بيسموهم ايه؟ اوبراندز، تمام. لكن الجمع بيسموه باينري اوبريتور، بيسموه باينري اوبريتور. يبقى ال 12 زائد 17 مع بعض ده بيسموها اكسبريشن. ده عبارة عن تعبير من التعبيرات اللي احنا هنشتغل عليها. طبعا ده تعبير جمعي، يعني بجمع رقم زائد رقم. في تعبير تاني خاص بالطرح بالقسمة بالضرب. بعد كده ناخد المعاملات المنطقية اللي هو اكبر منه واصغر منه وهكذا. كل دي بيسموها expressions، تعبيرات. عندي برضو احنا خدنا الاسم والضرب والطرح، دول سهلين مفهومش حاجة. هنا بس الجزء بتاع 7 برسنتج 2. البرسنتج دي مش معناها نسبة مئوية ولا حاجة، لا دي معناها باقي القسمة. 7 بعد كده برسنتج 2 معناها 7 الاتنين فيها كام؟ فيها التلاتة، اللي 3 في 2 ب6. طب يتبقى كام؟ يتبقى واحد. يبقى ده هو ده الناتج اللي انا عايزه. لما اقول لك 7 برسنتج 2 معناها واحد، الناتج بتاعها هيكون واحد، تمام. طب لو قلت لك مثلا 10 برسنتج 2 هيبقى الاسم كام؟ باقي الاسم عبارة عن زيرو. باقي الاسم بتاعها عبارة عن زيرو، مفيش اصلا اي باقي. 10 على 2 فيها الخمسة. طيب عايزين برضو نكمل موضوع ال expressions، بس هنشتغل على مجموعة من الاوبرانds هتعمل لي ريتيرن للبوليان، يعني يا ترو يا فولس. احنا خدنا الجمع والطرح والضرب والقسمة وموضوع باقي القسمة. عايزين ناخد بقى مجموعة expressions. الاكسبريشن دي لوجيكال. يعني لوجيكال يعني ايه؟ يعني طلع لي قيمة منطقية يا ترو يا فولس، تمام. قيمة بوليان، قيمة بوليان يا ترو يا ايه يا فولس. فلما اقول له ايكوال ايكوال معناها يساوي. العلامة دي معناها نوت ايكوال لا يساوي. ديت less than اقل من. دي less than or equal to اصغر من او يساوي. اكبر من، اكبر من او ايه او يساوي. دي المعاملات المنطقية اللي احنا عارفينها قبل كده، مفيهاش اي مشكلة خالص. تعال ناخد امثلة. هل التلاتة بيساوي تلاتة؟ ما ينفعش تكتب يساوي واحدة. يساوي. هل التلاتة ايكوال تلاتة؟ طبعا دي بتطلع ترو. سبعة وواحد من عشرة واتنين وخمسة من عشرة طبعا فولس، وهكذا. دي أمثلة جاية عندكم في الكتاب. طبعا هنا ده بالنسبة لي 7.0 هي 7 هتدينا ترو.
هل التلاتة لا تساوي التلاتة؟ طبعا فولس. وهكذا. هل الاتنين تعتبر اقل من التلاتة؟ طبعا ترو. هل الاربعة تعتبر اقل من التلاتة؟ لا طبعا اكبر. هل الاربعة اكبر من التلاتة؟ تعتبر بالنسبة لي ترو. دي مجموعة بس من الايه، من الامثلة. عندي برضو لوجيكال اوبريتورز تانية، اللي هي الاند والايه والاور. عايزين نفرق ما بين الاند والاور والنوت. الاند والاور، هقول لكم على حاجة سهلة جدا في موضوع الاند وموضوع الاور. موضوع الاند لازم الشرطين يتحققوا مع بعض، لازم الشرطين يتحققوا مع بعض. يعني مثلا هديك كده مثال سهل جدا تفهموا بيه الاند، ومثال اسهل منه تفهموا بيه الايه، الاور. الاند، انا مثلا دلوقتي اتفقت مع صديق ليا ان انا هروح انا وهو النادي، بس بشرط لازم نروح انا وهو مع بعض، لازم نروح انا وهو مع بعض. ماشي، رايحين نلعب ماتش كوره. لو انا رحت لوحدي هل ينفع؟ ما ينفعش. طب هو راح لوحده ينفع؟ ما ينفعش. طب ولا انا ولا هو رحنا، يبقى محدش فينا راح. طب احنا الاتنين رايحين نلعب ماتش كوره، هي دي الحاله الوحيده اللي تنفع. يبقى اند ما فيهاش غير احتمال واحد للنجاح وثلاث احتمالات للفشل. تمام، اللي هو الاتنين اتحققوا مع بعض. تعال نشوف الكلام ده. true and true، هي دي true. طب true and false، واحدة منهم false ما ينفعش. طب واحدة منهم false برضو ما ينفعش. طب الاتنين false برضو ما ينفعش. يبقى لازم انا true وصاحبي true نروح مع بعض نلعبوا ايه، ماتش كورة مع بعض في النادي. يبقى دي هي دي كل القصة. لازم الشرطين يتحققوا مع ايه، مع بعض. ده بالنسبة للاند. بالنسبة للاور، اللي هو اللوجيكال اور دوت، ايهما على الاقل. يعني لو واحده منهم تكفي، واحده منهم تكفي. طب لو اتنين مع بعض اتحققوا يبقى خير وبركه، يبقى تمام. ولا واحده ما ينفعش. طيب يبقى كام احتمال للفشل؟ احتمال واحد للفشل وثلاث احتمالات للنجاح. احنا قلنا ايهما على الاقل، يعني اي من الطرفين شغال، الطرفين مع بعض تمام. طب ولا واحده منهم، هي دي بس الحاله الوحيده، حاله الايه، الفشل. اهو فولس مع فولس اكيد هيدي فولس، ما ينفعش الاتنين. ما ينفعش انا وصاحبي ما نروحش مع بعض. احنا قلنا ايهما على الايه الاقل. الاتنين ترو تمام، واحده منهم ترو تمام، واحده من الطرفين ترو برضو تمام. ده بالنسبه لللوجيكال وبالنسبه للايه، للاند. سهله جدا، ما فيهاش اي مشكله خالص. طب بالنسبه للنوت، النوت هي النفي، بتنفي. لو نفيت الترو هتدي فولس، ولو نفيت الفولس هتدي ايه، ترو. تمام. عندكم مثال في صفحة رقم صفحة 24 يونت 3. بيقول لك ايه؟ بيقول لك int my number بيكوال 17، int your number بيكوال 5. طب انت عايز تعمل ايه؟ عايزك تنفذ الحاجات ديت. my number ناقص 15. طب ما تيجي نعمل الكلام ده عملي احسن. تعال ناخد كده الجملة دي كده كوبي بيست، ونروح على برنامج النت بينز ونشتغل عملي احسن. تمام. هو عايز يعمل ايه بقى؟ هو عايز هنا يقول له my number ناقص 15. هاخد my number ناقص 15. تمام. طبعا لازم اخزنها في متغير، وليكن مثلا int x بيساوي my number ناقص كام، ناقص 15. هنا هروح اعمل عملية طباعة للاكس، وتعالى نشرح المثال. هنا راح اعرف متغير، المتغير ده اسمه my number بيساوي 17، وراح اعرف متغير تاني اسمه your number وحط فيه القيمة 5. هنا المتغير اللي اسمه x ده عبارة عن انتجر، عبارة عن my number ناقص 15. my number بكام، ب17. 17 ناقص 15 هيتبقى كام، هيتبقى 2. طب روح اعمل عملية برنت للايه، للاكس اللي انت خزنت فيها القيمة ديت. اروح اشغل برنامج، هيطلع لي 2. يبقى انا كده شغال، مفيش اي مشكلة خالص.
تعال ناخد المثال اللي بعديه. بيقول لي ماي نمبر مضروبة في ايه؟ في يور نمبر. تمام. تعال نغير الجزء ده. هقول له ماي نمبر مضروبة ضرب يور نمبر. واروح اطبع قيمة الاكس، اروح اضرب الكلام ده 17 في 15، 17 في 5 بكام؟ ب85، وهكذا. اخد بقى مثال، هروح اقسم، يعني اشيل العلامة ديت واخليها بدل ما هي ضرب اخليها اسمها. اعتقد كده المثال كده بقى واضح جدا. هنا اسندت هنا قيمة لاول متغير اسمها 17، وهنا القيمة التانية اللي هي 5 اسندتها للمتغير التاني، وهنا بعمل عمليات عادية جدا، اكسبريشنز عادية، جمع وطرح واسم وضرب وهكذا. هروح اقسم 17 ل5 هيديني كام؟ 3. طبعا هنا عشان انتجر ظهر لي 3، المفروض 3 وايه وفي كسور، فعشان لو كده لو انت روحت بدل ما تقول له انتجر خليتها مثلا دبل. تعال نجرب كده. هيقول لك 3.0. تمام. هنا طبعا اكبر من، هل your number اكبر من my number؟ هل ال 17 اكبر من ال5؟ تعال نشوف. حط اكبر من. طبعا هنا هيكون طالما اكبر من اصغر من هيبقى بوليان، صح كده. المتغير اكس هيحوي قيمة منطقية. دي برضو فرصة للتدريب. هروح اشغل البرنامج بتاعي، هيطلع لي ترو. هل ماي نمبر اللي هو 17 اكبر من ال5؟ هتديني قيمة ايه؟ بترو. هتخزن فين؟ في بوليان. لا يساوي، هغير القيمة ديت. طبعا لا يساوي طبعا اكيد تبع البوليان. not equal اكيد طبعا بترو. طب اشيل الكلام ده واحط يساوي. يساوي هيقول لي فولس، وهكذا. طبعا دي الاجابات بتاعتي، اجابات التمرين دوت. يا ريت نعملها عمل على البرنامج هتكون افضل. طيب عندي موضوع مهم جدا، موضوع اسمه precedence rules، اللي هو اسبقية المعاملات او قواعد اسبقية المعاملات. يعني ايه اسبقية المعاملات؟ لما اقول له 17 ناقص 5 ناقص 2، يا ترى انت هتبدأ منين الاول؟ هو الافضل انك انت تحط الارقام اللي انت عايزها ما بين اقواس عشان تشتغل عليها. يبقى هنا بيقول لك 17 ناقص 5 وحطوه ما بين اقواس، الكل ناقص 2. 17 ناقص 5 يبقى كام؟ 17 ناقص 5 هيبقى 12. 12 ناقص 2 10. تعال نعمل الكلام ده عملي، هيبقى افضل بكتير. يعني مثلا ماي نمبر هنخليها ب17، والرقم التاني اللي هو يور نمبر هنخليه ب2. او تعال بدل الكلام ده، تعال نمسح الكلام ده كده ونبدأ نشتغل بشكل افضل. هقول له اكس بيساوي 17 ناقص 5 ناقص 2. طبعا ده متغير انتجر. تمام. واروح اعمل سيمي كولن واروح اشغل البرنامج. هيطلع لي كام؟ هيطلع لي 10. طب يا ترى لو حطيت اقواس هنا في الجزء ده كده ورحت شغلت البرنامج هيطلع لي كام؟ هيطلع لي برضو 10. طب لو شلت الاقواس من هنا وخليتها ما بين ال5 وال2، اشيل القوس ده كده غلط. اروح اشغل برنامج هيديني هنا 14. يبقى الاختلاف في موضوع الايه؟ الاقواس. هو ده اللي انا كنت بتكلم عنه، موضوع الاقواس. طب ده بالنسبه للايه؟ المساله كلها عباره عن طرح. طب المشكله كلها لو انا عندي جمع وعندي طرح وعندي ضرب، كل دي عباره عن اكسبريشن واحد. يا ترى النتيجه هتكون ازاي؟ يعني مثلا 17 زائد 3 مضروبه في 2، يا ترى النتيجه هتكون 40 ولا 23؟ لو انت ضربت الاول يبقى 3 في 2 بكام؟ ب6. 6 زائد 17
هيبقى كام؟ 6 زائد 17 يبقى 23. طب لو جمعت الأول وبعد كده ضربت، 17 وتلاتة يبقوا كام؟ 20. 20 في 2 ب40. طب يا ترى أنه الأول هجمع الأول ولا أطرح الأول؟ احنا لو حبينا نهرب هنهرب عن طريق الإيه؟ الأقواس. لو أنت عملت كده أقواس يبقى أنت ضربت الأول، 3 في 2 ب6 و17 يبقى 23. يبقى الحل ده هو الصح. طب لو افتراضا ما عندكش أقواس، احنا قلنا الأسبقية للأقواس في الأول. لو ما عندكش أقواس هتشتغل ازاي؟ هتشتغل بناء على جدول هنقوله عليه بعد لحظات. الجدول ده بيقول ان معامل الضرب بيسبق الجمع، معامل الضرب بيسبق الجمع. اذا 23 هي الايه اللي تكسب معايا. طب تعال نجرب الكلام ده. 17 زائد 3 مضروبة في 2. 17 زائد 3 مضروبة في 2. تعال نجرب البرنامج هيديني ايه. هيديني 23. يبقى انا كده شغال صح. الضرب قبل الايه؟ قبل الجمع. طيب هنا عندي 17. هنا ده الحل طبعا ده. طيب هنا عندي قسمة وعندي جمع وعندي ضرب. احنا زي ما اتفقنا الاقواس تسبق. يبقى تخش على الاقواس الداخلية في الاول، تخش على القوس الداخلي في الاول، بعد كده القوس الخارجي، صح كده؟ بعد كده تبدأ تضرب. طب تعال نجرب كده. هاخد الكلام ده كوبي وهيجينا على البرنامج بتاعي. تعال نتوقع النتيجة. 6 على 2 فيها كام؟ فيها التلاتة. 6 على 2 فيها التلاتة. 3 و5 8. 8 في 4. النتيجة بكام؟ ب32. يبقى هنا النتيجة اللي نكتبها هنا غلط، المفروض هنا ب32. 6 على 2 فيها التلاتة. 3 و5 8. 8 في 4 ب32. يبقى كده النتيجة ديت كده أصبحت تمام. طيب هل أنا عندي جدول معين يقول لي مين اللي بيسبق مين؟ عندي جدول فعلا معين موجود عندكم في الكتاب. هتلاقي عملية الكرييشن الأول اللي احنا لسه ما خدناش وما اتكلمناش عنها، موضوع الضرب والاسم الأول، بعد كده الجمع والطرح، بعد كده المعاملات اللي هي الريشنال، المعاملات اللي هي العلائقية، أكبر منه أصغر منه يساوي، بعد كده موضوع الايكواليتي اللي هي المساواة، يساوي ولا يساوي، الاند، الاور، الاساينمنت اللي هو يساوي. يبقى الترتيب بيكون من فوق لتحت. الضرب والقسمة بيسبق الجمع والطرح. وبكده يكون انتهى درسنا النهاردة. ان شاء الله نستكمل مع بعض الدرس المحاضرة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.